And I don't want to be average. I don't want to be mediocre. I want to be legendary. That's what I want to be and what I always wanted to be. That's why I chose for this path. ملوك أوروبا The Kings of Europe. مفيش حد متابع ليج اوف ليجندز ما سمعش عن أبرز فريق في أوروبا ومن أقوى الفرق اللي شفناها مؤخرا G2. بس قوة G2 ما ظهرتش من فراغ. قبل ما يبقوا ملوك أوروبا ساحة المنافسة كان شكلها مختلف تماما. كان تيم فناتيك بقيادة الميد لينر بتاعهم اكسبيكي هما اللي مسيطرين على المنطقة. ومع ان جم فرق تانية نفستهم كنا دايما بنرجع لفكرة ان فناتيك أقوى فريق في أوروبا. ساحة المنافسة كانت تبدو متحددة وإن مستحيل أي فريق يقدر يجي وينافس الفرق الكبيرة أو يحلم إنه يوصل لهذا المستوى. بس في سنة 2015 كارلوس رودريجيز أو المعروف بأوسلوت كانت عنده أفكار تانية، وأفكاره دي غيرت وجه الإي سبورتس في المنطقة إلى الأبد. ودي قصة الفريق الأسطوري G2. قصتنا بترجعنا لبداية ليج اوف ليجندز أو حتى قبلها، ومن قبل ما نسمع عن أي بطولات أو منافسات كبيرة، وبتبدأ بكارلوس رودريجيز أو اللي كان معروف باسم أوسلوت. ابتدى كارلوس رحلته في عالم الجيمنج والإي سبورتس بلعبة وورلد اوف ووركرافت. من أكبر البطولات ساعتها كانت الأرينا تشامبيونشيب في بليزكون، وفي 2009 مش بس تأهل أوسلوت إنه يسافر أمريكا ويشارك في البطولة، بل كمان اتأهل للنهائي. ومع إنه ما فازش، دي كانت بداية اهتمامه بالإي سبورتس. وفي 2010 لما ابتدى سيزن 1 من ليج اوف ليجندز ابتدى يلعب أوسلوت اللعبة، ومن أول ما ابتدت البطولات الصغيرة وهو دايما موجود فيها. وفي أول موسم للعبة انضم أوسلوت لفريق SK Gaming من أكبر فرق الإي سبورتس وقتها، واللي لسه بينافس في LEC لحد النهاردة. ووقتها السين كان عبارة عن بطولات صغيرة بتتعمل كل ويك اند، وفي الفترة دي كان بيكتسح SK كل مرة، وكان معروف أوسلوت إنه من أحسن اللعيبة والميد لينرز في بداية ليج اوف ليجندز. وفي نفس الوقت ده ابتدى يعمل ستريمينج بانتظام، وابتدت شهرته تزيد لدرجة إنه عمل البراند بتاعته أوسلوت وورلد مخصصة ليه هو شخصيا. وفي نهاية سيزن 1 أعلنت رايت جيمز عن أكبر بطولة للعبة، وهي أول نسخة من بطولة العالم المعروفة دلوقتي بوردز، من أكبر البطولات مش بس في الإي سبورتس بس في عالم الرياضة بصفة عامة. وشارك أوسلوت مع SK Gaming في البطولة، بس في التصفيات وقع في اللوزرز براكت من فناتيك اللي بعد كده فاز بالبطولة كلها. بس بالخسارة دي ابتدت منافسة ما بين كارلوس وفناتيك اللي مستمرة لحد يومنا هذا. بعد الخسارة دي ابتدى يواجه أوسلوت شوية صعوبات. صدارة SK انتهت وابتدى عصر فناتيك، والمنافسة بين SK فناتيك وقتها لقبت بالكلاسيكو الأوروبي. بس فناتيك كان دايما هو الأحسن، وحتى المرة اللي كان هيفوز SK في 2013 بطولة IEM كاتويتسي ويطلع فناتيك من البطولة، شفنا من أعظم البلايز في تاريخ ليج اوف ليجندز من ميد لينر فناتيك اكسبيكي. You can see he's coming in there. Peke is definitely up towards the Nexus. Kevin is going to be able to go towards him. He's trying to do it. But meanwhile, they're in the base. Yellowstar's trying to defend them in the base. Peke is trying to take the Nexus down. Is anyone going to be able to deal with this one? Catches him with another axe. He's very low. They're pushing on the Nexus. واتعرفت البلاي دي باسم الاكسبيكي باك دور وخلدت في تاريخ اللعبة. والمنافسة ما انتهتش بينهم في اللحظة دي. في 2013 أعلنت رايت عن ال LCS أول دوري ليج اوف ليجندز، ودخل فناتيك و SK الاتنين الدوري بس بنتائج مختلفة تماما. في أول موسم فناتيك فازت بالسبرينج والسمر سبليتس في ال LCS، أما SK في نهاية الموسم كانوا في المركز اللي قبل الأخير ونزلوا يلعبوا في الريليجيشن تورنمنت. بس بعد موسم 2013 ابتدى يحس أوسلوت إن شغفه للعبة بدأ يختفي. وضعه كلاعب وكستريمر كان شايف فيه نجاح وعنده مشجعين ومتابعين كتير، وحتى منظمة SK قالت له إنه ممكن ينضم إليها كموظف بدل ما يلعب. وفي النقطة دي مستقبله كان متخطط له، وكان ممكن يكمل يعمل الحاجة اللي هو بيحبها بدون أي صعوبات أو مشاكل. لكن كارلوس أحلامه وطموحاته كانت أكبر من كده بكتير. And I don't want to be average. I don't want to be mediocre. I want to be legendary. That's what I want to be and what I always wanted to be. That's why I chose for this path. وده اللي بيميزه عن أي شخصية تانية في الإي سبورت سين العالمي. مشي كارلوس من SK Gaming بعد سنين طويلة مع الفريق،
وبعد اختفاء شهور أعلن رجوعه للسين بتيم جديد هو اللي بدأه جيمرز 2. أول سنة الجيمرز 2 كان بيقف الفريق على رجله. رجع أوسلوت كلاعب تاني وكان ميد لينر الفريق، ودخلوا بطولات صغيرة في أوروبا وكانوا ساعات بيلاقوا نجاح وساعات لأ. بس في أول سنة الجيمرز 2 ما لقوش النجاح اللي الفريق كان بيدور عليه. ونفس الحكاية حصلت في 2015 في السبرينج سبليت الأولاني. فشل جيمرز 2 مرة أخرى إنه يتأهل للEULCS، واتضح لأوسلوت إن وقته كلاعب قد انتهى، وأعلن اعتزاله عن اللعب الاحترافي وقرر يحط كل تركيزه في إدارة الفريق. وفي السمر سبليت استبدل نفسه في الميد لين بميد لينر جديد في السين اسمه بيركس. وفي التشالنجر سيريز اللي تعتبر الدرجة الثانية في EU سين وقتها، فاز جيمرز 2 بالسمر سبليت بعد تغييرات للروستر، وبكده دخل الفريق الريليجيشن تورنمنت عشان يلعب ضد فرق من الEULCS على فرصة انهم يتأهلوا ويلعبوا في الدرجة الأولى. واللي كان فاصل جيمرز 2 عن السبوت كان بيست اوف 5 واحدة ضد مين تاني غير فريق أوسلوت القديم SK Gaming. ودخلوا بيست اوف 5 متقارب جدا اللي وصل لجيم خامس. ومع ان جيم 5 كان متقارب، شوك ويف ورا التانية من الميد لينر الجديد بيركس قدرت انها تعطي الوين لجيمرز 2، وبكده يكونوا تأهلوا للEULCS مكان SK Gaming. وابتدى أوسلوت رحلته انه يسيطر على السين الأوروبي. في موسم 2016 بعد تأهل الفريق للEULCS حصل ريبراندنج لجيمرز 2 وبقى اسمهم G2. وفي أول موسم للG2 بعد التأهل لقوا نجاح واضح وصريح، كانوا دايما في المركز الأول في الستاندينجز أسبوع ورا أسبوع. وفي مرحلة البلاي أوفز السيمي فاينلز قابل فريق فناتيك اللي حتى اللحظة دي كانوا هم أبطال أوروبا ودايما الناس شايفاهم أحسن فريق. لكن في البست اوف 5 قدر G2 يهزمهم بنتيجة 3-1، وقابل كارلوس خصمه القديم اكس باكي في الفاينلز. المرة دي كان بيلعب مع اوريجين كان ميد لينر بتاعهم، وقدر يفوز عليه 3-1 هو كمان. وفي أول موسم ليهم في الEULCS أحرز G2 على المركز الأول خلف كل التوقعات، ولقى نفس النجاح ده في السمر سبليت كمان بعد ما فاز بيه. لكن نتائج G2 في الساحة العالمية في MSI وفي وورلدز ما كانتش فيها نفس النجاح. أنهوا MSI في المركز القبل الأخير وما تأهلوش أساسا من الجروب ستيج في وورلدز. ونفس الحكاية حصلت بالظبط في 2017، فاز مرة أخرى G2 بالسبرينج والسمر سبليت، لكن نتائجهم في البطولة الدولية كانت دايما سيئة وكان يعتبر لعنة بالنسبة للفريق. كممثل أوروبا الأول خذل G2 جميع المشجعين وكان ملقبين بالفيلنز وكانوا شبه أعداء المنطقة، ومشجعين كتير كانوا واقفين ضد G2 ومستنيين الفريق يخسر. وده فعلا اللي حصل في 2018. رجع فناتيك إلى قمته مرة أخرى في السنة دي وفاز بسبرينج والسمر وراح وورلدز كالفيرست سيد، وزادت المنافسة والرايفلري ما بين G2 وفناتيك. فناتيك اللي طلعوا أوسلوت من التأهل في سيزن 1 وورلدز، فناتيك اللي عملوا عليه أشهر باك دور في تاريخ اللعبة، وفناتيك اللي تصدروا دوري الEULCS سنة ورا التانية. لكن انتقم أوسلوت في 2016 و2017 بعد اتخاذ لقب ملوك أوروبا سنة ورا التانية. بس مرة أخرى رجع فناتيك تاني للقمة وانتصر على G2 ورجع لمنصبه كبطل أوروبا. وفي سنة 2018 تأهل G2 لوورلدز كثالث وآخر سيد بعد صراع طويل في الجونتلت. وفي الجروب ستيج في وورلدز أحرز نتيجة 1-1 ضد كل الفرق، وتأهلوا إلى الربع النهائي بعد فوزهم بتاي بريكر ضد فلاش وولفز من تايوان، ونزلوا ضد الرويال نيفر جيف اب النمبر 1 سيد من الصين. وفي اللحظة دي تذكر كل المشجعين تاريخ G2 في البطولات الدولية، ودي كانت أول مرة يتأهلوا للنهائيات بس ضد الفريق اللي ناس كتير قالوا إنه هيفوز بالبطولة. لكن بيست اوف 5 واحدة غيرت كل الأمور تماما. United being channeled down, but Ling will go down. Wonders on a killing spree as Pasa is caught amongst G2 Esports. Uzi is killed in the back end as Wonder is flying through the map. Xiaohu forced a fast defensively as the third inhibitor falls in the back end. Hurts blows up Ming. RNG are routed and running for their lives as Yang casts Yarn and takes down the last Nexus turret. No, there's the engage. Death sentence onto the cannon creep delivers a perfect play. GA Uzi's down! With Uzi down, it's all on Xiaohu. Xiaohu's running for the back. Burks has found him. Burks goes golden with the hourglass. They may have just done it. G2 have just dismantled RNG and they're gonna make their way to the semi-final.
ووصلوا G2 لجيم خامس ضد RNG وخلف كل التوقعات، والأول مرة في تاريخهم وصلوا لنصف نهائيات وورلدز. ومع انهم خسروا من IG اللي بعد كده فازوا بالبطولة كلها، بدأ G2 رحلته للرجوع إلى لقب ملوك أوروبا. في موسم 2019 حصل قرار هز كل الناس، راح ميد لينر فناتيك كابس لG2، والميد لينر بيركس أخذ القرار إنه يعمل رول سواب للAD كاري، وجابوا سبورت جديد في ميكي اكس، حركة عمرنا ما شفناها قبل كده بتتم بنجاح. ودخلنا روستر 2019 بوندرفل توب لين، يانكوس في الجنجل، كابس ميد لين، بيركس AD كاري، وميكي سبورت بكوتش جرابز. وبدأ G2 رحلته للسيطرة على أوروبا. تفوق بالسبرينج سبليت على كل الفرق وتأهل لMSI، وشفنا أداء ولا أروع منهم في السيمي فاينلز ضد SKT وبالفاينلز ضد تيم ليكويد. والأول مرة في تاريخ ليج اوف ليجندز فاز فريق من أوروبا ببطولة عالمية في الMSI. حقق G2 بطولة تاريخية للمنطقة، وشاف العالم كله حلم كارلوس بيتحقق، الحلم اللي ساب مستقبله المضمون عشانه. وبعد فوزهم بالسمر سبليت بعدها عملوا ران مرعبة في وورلدز، ووصلوا للنهائي ضد FPX، لكن للأسف ما فازوش بالسيريز. شاف G2 نجاح في 2020 برضه، لكن في نهاية السنة قرر بيركس انه يغادر الفريق عشان يرجع يلعب ميد لين في فريق تاني، وراح لفريق C9 بمبلغ $11 مليون، من أكبر الصفقات في ليج اوف ليجندز، والربح كبير لG2. والاستبداله جاب G2 من أعظم الAD كاريز الأوروبية راكلس من فناتيك، ومستعدين لسيطرة موسم 2021. ودي النقطة اللي احنا فيها وقت هذا الفيديو. مستوى اللعب في LEC اتحسن جامد، وابتدى يواجه G2 شوية صعوبات، وما فازوش بالسبرينج سبليت السنة دي لأول مرة من فترة. والآن واحنا في عز LEC بلاي اوفز، G2 لديهم فرصة لاسترجاع منصبهم كبطل أوروبا. بس بغض النظر عن أداء G2 اللي عملوه لتاريخ ليج اوف ليجندز وقوة منطقة أوروبا مش هيتنسي. ومش بس كده، G2 عندهم فرق في لعب كتير زي CSGO، Valorant ورينبو 6، وشايفين نجاح عبر جزء كبير من لعبهم. والفريق نفسه شغال مع أكبر السبونسرز زي من قريب لما جالهم رالف لورن، وشوفنا راكلس في شوارع لندن. وكل ده بدأ بحلم راجل واحد كان بكل سهولة ممكن ياخد الطريق السهل ويمشي ورا مستقبله المتحدد، لكن قرر يمشي ورا قلبه. وبعد الشغل والتعب صنع كارلوس فريق ساب علامته على ساحة الإي سبورتس العالمية. It's complicated because I'm really sad. I'm really fuck. No,